الفكرة كانت انه نوفروا عدد كبير من الحافلات في مناطق عده. وبرك entre parenthèses، اللي يسكن في براقي يجي à pied par exemple، ماشي لازم يروح للصابلات كيما سمعناها ولا يروح je sais pas 5 juillet باش يجي par le biais de bus. Non، عندنا l'accès à pied، ولا même اللي يحب يجيب ال véhicule تاعو يسكن قريب في الكاليتوس، ما يجيش يغاري في le stade، OK، mais peut garer في ال périmètre، en dehors périmètre sécurité. Donc يقدر par exemple يغاري في الزميرلي ويجي à pied. Mais حنا اللي يحب يكون يعني c'est plus confortable، c'est plus simple. Par exemple، on a choisi plusieurs points اللي هما ثمانيه. كاين par exemple l'esplanade تاع les Sablettes، يجوا يغاريو في ال parking les familles، ياخذوا le bus. كي نطلعوا في le bus، y aura un contrôle، تطلع غير ب le billet تاعك. كي تطلع في le bus يعطوك un ticket باللي ركبت من الصابلات. هذاك le ticket، وعلاش يعطوك le ticket؟ لانه كي تعاود تلحق للستاد في la sortie، باش ماشي اللي جا à pied يركب في البوس واللي جا في ال véhicule par exemple من الصابلات، اللي جا في البوس من الصابلات ما يلقاش بلاصة باش يرجع للصابلات. واش راهو ثاني في المخطط هذا؟ واش يكون؟ Y aura autant de bus على حساب les supporteurs.